مساء الخير والعافية. طبعا اليوم نسوي وجبة صدر دجاج تكة مع تتبيلة تخبل حتى الطعم يصير طيب، وشوي بدون. وصدر دجاج قطعناه، تتبيلات كلها. هاي كملنا التتبيلة وهسه راح نشوف الكوكر استوت. شوفوا الجمال، هاي بدون زيت. وهسه كمل الصدر دجاج شوي، شوفوا تكة دجاج حتى شوي تنوع. وهاي كملت الوجبة، شوفوا شو منظر يشهي، كله شوي. أهم شي لازم تنظم الغذاء، الغذاء 70.